ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوههم وليدخلوا المسجد. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة
وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الله أكبر. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وأن الذين لا يؤمنون ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة إن
في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا أم السماء رفع سمكها وغطش ليلها وأخرج ضحاها. سبحان الله. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها بسم الله الرحمن الرحيم.
وسلم عليها والسماء ما شاء الله. وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها صدق الله العظيم. Allah